فالصاعد فالسارح فالصاعد فالسارح. راح توا عاد الدورة كملت، واللي عطوه سلاح يبي يحافظ عليه. سلاحك هذا شرفك، ما تسيبه من ايدك حتى وين ما تبي ترقد الضبطة. وزي ما يقولوا العرب الاولى، مرتك وسيارتك هادين شرفك ما ينعدم. شنو اللي يفيدك هذه يا حسين؟ بندقية سيدي. غلط، هذه شرفك يا حسين، عرضك يا حسين، هذه زوجتك يا حسين، هذه زي مراتك بالضبط. شنو اللي يفيدك يا حسين؟ مراتي سيدي. شنو اللي يفيدك يا حسين؟ مراتي سيدي. احسن بعد. وانت شنو اسمك؟ نوري. نوري سيدي. شنو؟ نوري. نوري. شنو اللي يفيدك يا نوري؟ نوري مرات حسين سيدي. هاي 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 هاي.